السلام عليكم. واحدة من المشاكل ممكن تصير مع واحد بأمريكا أو بأي بلد بالعالم هي خاصة بالايدنتيتي ثيفت، اللي هي سرقة الهوية أو سرقة المعلومات الخاصة. يعني مثلا إذا واحد قدر يعرف الكريدت كارد انفورميشن تبعك، ما بدي تشوفوها طبعا يعني، او رقم السوشيال سيكيورتي نمبر، رقم الضمان الاجتماعي، او حتى رقم بطاقه الهويه او الدرايفر لايسنس، ساعتها ممكن ينتحلوا شخصيتك وممكن يذهبوا يشتروا اشياء على حسابك، وصارت معي اكثر من مره، او يعملوا عقود باسمك او يفتحوا حساب بنك باسمك. في نوع تاني من تغيير الهويه او ضياع الهويه، هي اذا الواحد حاول يغير اسمه او دينه او طريقه حياته بس تو فيت ان، بس لحتى الناس ترضى عنه، بس حتى يكون appealing للناس. بيقولوا أمريكا هي melting pot، يعني طنجرة، وكل الحضارات والأعراف اللي جاية من برات أمريكا ممكن تدوب بقلب أمريكا، لأن كل واحد بده يحاول إنه هو يفرجي مثل الأمريكان، إنه عايش مثلهم، إنه هو بيحاول يغير اسمه، يغير معتقداته، يغير دينه، بيحتفل بأشياء ما بيحتفل فيها هو بالعادة، بس منشان يرضى عنه الطبقة الغالبة من الناس. طبعا ممكن واحد يقول هيدي محاضرة دينية وأنا هلا بدي أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وأقم الصلاة. موضوع مش موضوع ديني، الموضوع إنه أنت هويتك بتحترمك الناس أكتر وبتحترمك الأمريكان أكتر إذا أنت كنت فخور بنفسك. أنا حابب أحكي قصة اثنين من الممثلين الشعب الأمريكاني اللي هن هلا بالكونغرس الأمريكي. واحدة اسمها رشيدة طليب، واحدة اسمها إلهان عمر. رشيدة طليب فلسطينية الأصل، أهلها إجوا من فلسطين على أمريكا، ولدت بأمريكا، والآن هي ممثلة بالكونغرس عن منطقتنا، عن مدينة ديترويت في ولاية ميشيغان. رشيدة لما كانت احتفال مناصب الترسيم في الكونغرس الأمريكاني لبست العباءة الفلسطينية وأصرت أنه هي تقسم الولاء للدستور الأمريكاني على القرآن الكريم مش على البايبل، لا بل أخذت نسخة من القرآن الكريم، معروف أنه هي كانت من مكتبة واحد من الآباء المؤسسين في أمريكا اللي هو توماس جيفرسون. كمان في وحدة تانية اسمها إلهان عمر من مينيسوتا، من ولاية مينيسوتا، صومالية الأصل. إلهان حتى ما ولدت بأمريكا، أتت إلى أمريكا كلاجئة لما كان عمرها 12 سنة، كانت حتى ما بتعرف تحكي إنجليزي منيح، والآن هي ممثلة عن الشعب الأمريكاني من ولاية مينيسوتا في الكونغرس الأمريكي. إلهان عمر مش بس هيك، محجبة، وتم تعديل قانون في الكونغرس الامريكاني يسمح للناس اللي لابسين غطاء الراس انه يدخلوا ويمارسوا عملهم في الكونغرس فقط لانه إلهان ممثل عن الشعب الامريكاني. هيدا بس سبب بسيط، وهذا سبب، هذا عينه بسيطه انه انت بس تتمسك بمعتقداتك الناس تحترمك اكثر ما اذا كنت تحاول تتلون وتغير منشان الناس تحترمك. والاعتزاز بالاصل والهويه لا يقتصر فقط على المسلمين او العرب. شوف مثلا اولاد عمنا اليهود كيف بيحاولوا، خصوصا الارثوذكس اللي هن ملتزمين بدينهم، بيحاولوا يفرضوا بعض السمات الدينيه مثل الاحتفال بالاعياد، ومثل بعضهم عدم السلام على حدا اذا كان منه محرم، مرأة ورجل. بتشوف انه بعضهم او اكثرهم لا يحتفل بالكريسماس. وكمان مش بس هيك، بتلاقي بعض الشركات بدل ما يقولوا ميري كريسماس في الايميل او بالتحيه بيقولوا ميري كريسماس if you celebrate it. إذا أنت بتحتفل بالكريسماس ميري كريسماس، أو بيقولوا هابي هوليديز. يعني بيحاولوا يعرفوا إنه في ناس يهود، وفي ناس هنود، وفي ناس بوذيين، وفي ناس في ناس مسيحيين لا يؤمنون بالكريسماس. لو أنتوا أب وأم وعندكم أولاد، ولو أنتم مسلمين مثلا وبتعتزوا بالهوية الإسلامية، نحن مش ضد الاندماج بالمجتمع الأمريكاني، لكن بدنا اندماج، ما بدنا ذوبان. نحن مش ضد انه الواحد يكون منخرط بالحياة الاجتماعية بأمريكا، لكن في كتير اشياء ممكن واحد ينخرط فيها، من مساعدة الفقراء للانتخابات، وأمريكا تحترم هالشيء كثيرا. أصل المجتمع الأمريكاني هو مجتمع مهاجرين، فكل المهاجرين ممكن يكونوا جزء من هالفابريك، جزء من هالنسيج المجتمع الأمريكاني بدون ما يضيعوا هويتهم. وفي نقطة، إذا أنت كنت مسلم، وإذا أنت عندك أوقات لازم تصلي فيها الظهر أو العصر أو المغرب، أو في عندك مثلا صلاة الجمعة، من حقك. البلاد هيدي بتحترم حقوق الإنسان مرات أكثر من البلاد العربية، أكثر من البلاد اللي بتسمى مسلمة. إنه أنت إذا في discrimination، إذا في تمييز عنصري ضدك لأنك مسلم، لأنه بدك تروح على صلاة الجمعة، يمكن هيدي هدية من ربنا لإلك، لأنه ممكن ترفع دعوة عليهم وتربح الدعوة، وهن مضطرين يشغلوك ويعطوك دعوة زيادة تعويض، بدل لأنه هن حاولوا يمنعوك من تأدية صلاتك. فإذا في أي تمييز عنصري ضدك لأنك محجبة، أو لأنك متدين، أو لأنك بدك تصلي الجمعة، هيدا القانون، هالبلد يعني فيها فصل المفروض الدين عن الدولة، والعلمانية فيها بتحمي حقوقك كمسلمين مثل ما بتحمي أي طائفة تانية.
موضوع الثقافة الهوية بيبين بأشياء بسيطة مثل اسمك، كيف بتعرف الناس باسمك وكيف تطلب منهم يلفظوا اسمك. هذا حنحكي عنه إن شاء الله تعالى بحلقة جاية. وبالآخر لو سمحتوا ما تنسوا تعملوا لايك، تعملوا كومنت للفيديو. إذا عندكم أي سؤال أو استفسار تفضلوا حطوا بالكومنت. اعملوا سبسكرايب، شارك معنا بالقناة وشغل الجرس لحتى يجيك أي فيديو ممكن نحن نحطه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.